سلازي الله سبحانه وتعالى أولئك كتب في قلوبهم الإيمان كبر كل لذلك المؤلف رحمه الله تعالى انتهيلو ولو كان أقرب قريب له مالتي ولو كان أقرب قريب ولازم سبات زيهم نباخا قربا ولا أن تخوني له مالتي والله أحبتي في الله كم زحجة أين رأيه إحنا بسلمنا ولدنا أبو خاس لامي أدي خاس لاميتي حوات كمسلمين سحابة استفتونوا فتنا قليل فتنا يكون نيرو مالتي بخمو حدا سحابي مسسلمة أدي انتايلا أنا لاتو أي بلع عيستي كساب زدين محمد دبهال تقول عليه الصلاة والسلام أي بلع عيستي خلاص كموتي أنا قتال الدي أخت بهالي خيلاته يعني بمنتهي مويتا بسبب ودا كم تبهال كجبرك عيلاته مالتي بسبب ودا مويتو كم تبهال كجبرك أي بلع عيستي كعيلاته مالتي دحر كساب معاس كساب دين كاتقدي فيلاته والله لوا يا أماه لوا أنت سدي لوا مالتي يعني ولا بزح نفس نيرات هيبك يا الله ببح نفسا اختوت ولا انت ترياسي يعني كابزد الاخو دينتاي اي متملسكن نيره لذلك اي تدكمي لوا مالتي لذلك اي تدكمي انا يسمعكني الوا مالتي لذلك الله سبحانه وتعالى انتاي مالتي وصاحبهما في الدنيا معروفة واتبع سبيل من أناب إليه أبكال انتايل قن الله سبحانه وتعالى وإن جاهداك أصلا أبز ودي أولي يعني أبز الصحابي مالتي وإن جاهداك دحر دا أتقالي سومخا ويون أزيزو مخا نمنتاي بأ الله سبحانه وتعالى الشركة نخت كبر نفتزنا بركايو نخت ملس ديننا الله كتقدف أبز بزك على سلكا جيزي بزحاتو خا جيزي انتاي فلا تطيعهما إلو الله لأنه زنتاي لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق بحال نفتاري وانجل أبز قبرو لجيزي نفطور طاعي تقبرني خا يتأززني خا تمام سلازي انتايلو الله وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفة واتبع سبيل من أناب إلي إلو مالدي سلازي أي سمعان ما جرشتو خا توم مشركين بمنتاي يفتوهم بأفعالهم بقى ويزكات عيو ما شاء الله تعي تقول لك خاصة سنبت بتخريستياني خيد ازقيو محرنا كريستوس كبلي زوعل تتريو سنة سرعاتون قالن دينهم كدس كبلك خطعم معاتيو نتا اي بقى زقد فكا تدلي خا صغرخا غنصل تدلي خا معنطخا غنصل ازي اندابله نتديناتهم يحبوا لدينهم نديناتهم تاجروا فتيو أحبهم لدينهم نوعهم بيرسونال طرح فتيو يكونس حتى نتناتهم دين هيمانوتون فتيو وصلت تردياتكم قدامي تدبلكوا أحبهم نوعهم وأحب دينهم زي يعني كاب دين يوتس زي قدامي تزي أنت حد أب كم زي أودي يقول لحد سب يخرج عن الملة كملة الإسلام يوتس مالتي لأنه أحب ما أبغضه الله عز وجل الله سبحانه وتعالى زنت أجو الله سبحانه وتعالى زي تقبله نجر أسون تايسل زجبرة أسوسله زفتوه زي يخرجك من الملة فهذه والله إذا زي ركب يكون أبو زحد زرأي مالتي ويدينهم دسك بلكا أتانا أتنا خميس يدج أنا نقا كمسلك أنا ود سلام ما يتبل نقول سلام ما يتبل وا أتا إحنا قادلنا يكوب بعنا أنا نفولت قبلك يعني أتا تناتهم تدليخا عقرخا جنصل تدليخا معنطخا جنصل حقوقا جنصل كم دليتكا خد كيد قد فكاب لك سلازي اقرهم في دينهم ابتديناتهم تقرير يعني اقرار غيروا له مالتي ابتديناتهم تغيروا له يعني يوافقوا مالو مالتي اذا خلاي زي بمقبارو يخرج عن ملة الاسلام فهذا غير جائز احبتي في الله زقا خفتي صلوون زي قبولن دخونه نجر يخونا له مالتي قال ايتي أحبهم ولكن لا أحبهم لأفعالهم عن الكفر أبتزقبروا زلو كفر أيكون فتيوم جن أحبهم لفعل معصية تزقبروا زلو معصية بت معصية مسرت كأنعوم كامت أن العلي فتيوم for example وي درافا يخون وي سراحي فيلم يخون وي كأتت آتاك عشي يخون كافري جن ميسي حجي كافري رونالدو كافري درافاي كحساي برا كافري ودو تقول كافري انجليش دلو على مايكل جاكسون ديوم ولا جاستن بيبر ديوم انا يفلطوا مبزحتهم
يعني هبهم كلهم تشمهم كلهم تم كفار يعني احببتهم نمنتاي مستبهلكا ويدرفوا دسك بلكا ويصوتوا دسك بلكا خلاص تفوتوا يعني الولاء تمحبه خال على خير يعني حتى ستايل ناي صغور خاص تتراخص كمنا رونالدو تريكون خال ايقمقمني كتمشط خلخي نو كمزا ناي درافيت مصيا دلا فاشن تريتو مشطكو اي مشطن كم كال كمناتا قنو تريتو قننكو اي حدرن يمص زربا مالك احببتهم لفعل معصيتهم رديكم اتمحباتك حتى انا متى بتحكا حتى انا بمعوات بتحكا مالتي لانه مع الاسف تدخل بيوت الله عز وجل ان الله سبحانه وتعالى باب تاتول لك انا تسجد وفي راسك وفي شعرك ستايل نيرونالدو مالتي وهو كافر بالله عز وجل ترديكمني نيرونالدو اقما تقمقمكا تدخل بيوت الرحمن عز وجل ويناي ميسي كمون يعني بخمو حجي احبتي في الله كعشو مرأي اصله مباحي كعشو مرأي اصله مسرته اصل كبحال كله مسرت مالتني بمسرته اصله مباحي ولكن حرام دخول له خا اتهد بحال እንታይ ይባሃል ኣሎ እዚ መግለጺታት ኣሎ ንኣብነት ሰለፎም ተቀሊዖም 10 ግዜ ሰለፎም ትሪኡ እንትሕር ኮይንካ ሓራሚ ኣነ ካብዚኣ ካሳማሓ ነበር ጓል ኮይና ኩዕሾ ትርኢ ኮላይስ ብጣዕሚ ምሻሎ ካብቲ መዓል ኣሰፍ ንሽተይ ቂር ድብለካ ነገር ይኸውን ማለት እዩ ያኒ ሕሰቦ ወዱ ኮይኑ ከማን ናይ ወዲ ሰለፍ ተቀሊዑ ክረአይ ሓራም እንዳተባሃለ ሲ ፈማ ባሉ ጓል ነስተይቲ ተፈርጃ ኮፍ ኢላ እግራ ሰቂላ سلفناي رونالدو وسلفناي ميسي كتري يعني إيماجن كبادة مالتي حرام فوق حرام خوني ظلمات فوقها وبعضها على بعض خونا له مال سلمات برس سلمات خونا له مال حجينا رأيه تبوينت تاعت كعش حرام دقبرون ديبلون يعني كعشو كتري سلفهم دحر تقلي عند دحر تري مالخا جيزي خاناي صلاه ندحر دحلف الله خوينو كامت ان على الفتيخايم بسنكم نابسكم يسانا بقمارن تاتو تخونكا بز كل يحرم كعشو نمرأي زحرمو نغرات زيتاتي وبز كل خاوديقنا لنا احنا بتا مباح راح نخيدا يعني بتا مباح راح نخيدا اصلا ابتوشتي تحيلناس يعني ابتقمقم صلماتينا دلنا مات كل علالنا بزعبا رونالدو كل علالنا بزعبا ميسي كل علالنا ريال مدريد تشامبيونز ليج يعني بريمير ليج كان خيدون دحر دالو اوريدي ماذا تركنا لله ماذا تركنا لطلبة العلم ماذا تركنا لدعوة إلى الله عز وجل انت قديفنا مالتي حجي بتا أصله حلال تراحي نخيد يعني نحنا قن أصله حلال كوينو أبو قن تخربنا إنا دلنا أبو طحيلنا إنا دلنا سلزي حتى جعلنا الموالاة للكفار محبة موالاة من هبنا يا مالتي للكفار والله يقول لا يتخذ المؤمنين الكافرين أولياء نمؤمنين قد يفوسين الكفار أولياء أي كبر محبة أي هبهم أي عودتهم من دابلك بالله عليك إلو مخا سبحان الله يعني زبزح مبارك وعشو دريو مسلمين مسترأي يعني سبحان الله مرة كعشو تقدسهم زريو مبزحت يوم مسلمين كوينهم ترخيبهم ومبزحت يوم كعشو بزعبا كعشو ستايلات زقبرون بزعبهم دزاربون مالياتهم مسلمين ترخيبوا يعني أي ذلة أي مذلة هزعج كابز لعب حسرة انتهى له مال حدا داعي متي تزبهل حجي كندي سبات متخطروا ويلكم تحاسبوا ويون رأينا تيك توك اتينا من دي زبزح فلور دلو من زبزح تختل ساعات زلوس من رونالدو ومن يخ رونالدو انت يجيرو ماذا قدم ومن اقبح شيء كا احيانا كا نتأنصر ومن اقبح شيء كا الله قال يوم كأسخات تسلل تبللهم عبد تبللهم وهم أعداء لدينك يعني وهم تعداء تسلناتهم كا بقل صدر يخا فور إكزامبل ميسي كابتم تسلأت نسلمنا قدام يميس حدا يعني وهو ليتن معلتن إسرائيل كابز دقوفون إسرائيل كاب دعم كابز قبرو دعم تايب تقرنيا كابز دقوفو يعني بجنزبون بقل مليون مالتي وهم سبحان الله ليلا ونهارا وهم يعصون الله عز وجل بزعبهم يخاصخا تمكح دلخا بزعبهم كفيل كأخاليت مشت تزارب زلخا ماذا تركت لله ماذا تركت لدين الله عز وجل
احبتي في الله لذلك الى نزار استزياء مخجمرا كلكم كبادار استمخانا طرح نفلط كنكلالنا يعني وقيح مسمر ني عقيده غداي سلازخونتيا اب توحيد اتيا زلازا غداي زي يعني يعني الحق احبتي في الله الحق احق ان يقال حقي ناي قدنت كزربوا لي يقبا يعني ان الله لا يستحي عن الحق لذلك ليتن معلتن بغنزبهم غيرهم افقدو ديسكو فقدو باراد وعلو معسيان وانجلاتن كغزو دوعلو حتى تو مسلمين كيترفر ايوم حجي كمي عينت شمم كتقصم ايدلني حجي انا تتصاوت تخشوا له مسلمين كوينهم بمحر مجامله مغبار مستم كفار حتى بناي كريسماس السومن دقومن سبيتومن مخاب سوشيال ميديا تختلت بزحات اندهالوم حنت فيديو تقريصوم دحر شير لما كندي مليونات سبات كريوا مخانو اندافلطون كلو يعني لا يبالون زي اب كريسماس معلتي وكريسماس محرم شرعا ابز ነገር እዚ ተሳተፉን ابز ነገር እዚ ابتناتهم اكاونت شير كبلو تريم مالتي سلازي يعني احبتي في الله ماذا تركنا لله ما انسي نزيم سبات ايفتخو من كتب كلخ لذلك يعني سد زراعي دبهال له ابديناتنا مالتي حدا ነገር ካብ مسرته كم ذا الله زبوله مالتي الله قدم زينا مغبارنا لا تقربوا الزنا إليك يعني كل نجار كالكيلو مالتي أي تلالية أي تتأمتها أي تزارب مسأة بوشت أي تقلل مسأة بزح تهيد بها أي تكبر مسأة أي تخيد أي نمنتاي فهذه كل تواصل إلى نأخذ ذكاء سلزق فما بالك السخا حجي كعسو مباحت راح سميع خان حد أتكاتا تلالخا السخا جن أوشت مباحت يكون كاس أوشت ناي ولا أن براء دبها نايدين أتيخا تحيل كالخا مالتي تعريف كالخا مالتي ترديكم من أحواتنا إن شاء الله صح لانه يعويد كما لقا كميديت محبه دبا لعقن سلازفتخايو حتى ذا صغر خا زار اسخا ربدها بكاس ناي رونالدو تدي كوينا ايغبرن تبلا لقا متعوتو لقا ناي رونالدو تقميت تريم مخاسبات وي ناي رونالدو غيرو معوات صباحال كميدي حوات قدنا يكون كانوا كبرت ال كان حدا صلا اخت قتل بكل الاحوال معوات صباحال مالياناتو شمناتو تقول بيبكا فقودو مسجدن فقودو دعوه دغبرولم فقودو غله ابروفايلنات كان دحر دعا ناتوم كلب ويناتهم تتصاتن دحر غيركا ماذا تركت لدين الله عز وجل ان تايلو مسلكم شاعر تايلو ان المحب لمن يحب مطيع له الشاعر تايلو ان المحب تفتاوكو لمن يحبون تزفتو مطيعه او يطيعه يؤززو سبيتن سبعه سلتفتو تؤززو صح السخا اتمحبانات كامنتا يبصحيكا ابطاع ابصحيكا مالتي انسيركا يولخا صغورخا اندحر كمناتو خوينو كدانكا اندحر كمناتو خوينو ملو معالتي زربخا اندحر دا بزعبو غانتان بزعبا تصاتن اندحر دا خوينو ماذا تركت لدين الله عز وجل فهذا يسمى الولاء والبراء الولاء انت قلنايو للمؤمنين الى الله سبحانه وتعالى الله ولي الذين امنوا الله ولي الذين امنوا الله نايمن ولي نايمن يعواتيو نايمن فتاويو ناي مؤمنين المؤمنون أولياء بعضهم على بعض لك الله مؤمنين نحدهم دفاتاتون زتعواوتون لك محمد رسول الله والذين معه أشداء على من أشداء أمن على الكفار رحماء بينهم أمنا نحدهم مساكينهم أما أب كفار كون كله أشدائهم نحنا قن تجمتيلنا لنا لومي تجمتيلنا لنا يعني تي أنتيناتنا شوية تجمتيلوا له مالتي بخمس أحوال نحرنا الله رقيبنا فلننتبه عباد الله أبدرفت المسلسلات انتخيد كون لك عقوم مالتي أبو خياتنا وش تزرب خيب زحنا أبو تأتينا أوش تقمات لأنه كل واحد يعني كل حزب بما لديهم فرحون كعشات راح يكون صراحة فيلمون كمية عينت جيزينا نبوم كم دلناون لك عزا سيمي مالتي ويدرفتي لذلك لازم كوني قبا إلو الله سبحانه وتعالى لا يتخذ المؤمنين الكافرين أولياء يا أيها الذين انتهي الله بقى صورة يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء أنت أرناتكم ناتهم عودتن فتوتنا يتخونوا يا أيها الذين آمنوا نادانا بأحسن الاسم وبأحسن تايم خبتن فتوى نقرات أوعد
الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء نو مسكيني كوا زغور بيتي بتعمي مسكين نديني فتول أبدا حساب ولا يعني حساب ولا يلو الله سبحانه وتعالى ومن أصدق من الله قيل أنت يلو الله ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى انتي يعني يهود يخونوا نصارى يخونوا أي فتول كانيم يبنون الله سبحانه وتعالى ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم كساب دينهم زي تختلك نعوم يعني كساب بدينهم تختلك ديكد نعوم تقبلك مرحبا لك ديكد كاسي أي فتول كان يبلك قالوا كم يجر كاسق حجي إذا مسكيني زي مسكينيا نو زاست أستير محازاي كوا فليتيا كوي كم يجر كسق زروبي العركي نو بويتم تاني زفولينا عيت بلي يعني كم يجر كهم تبلي الله عند بالك يعني ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم السوي دلي سات دلي يعني صلاتك قديف كامس عجو كتب لي تدلي وي سوقهم يزدلي يعني مش يعني قديف كاخذ كيد قلمل يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء أي تكبروا وميلوا الله سبحانه وتعالى لا يتخذ المؤمنين الكافرين أولياء من دون المؤمنين المؤمنين قديف كخمسة مؤمنين قال سبال الحجة رب هدينا هديهم كم ذا سبت ساعة ما حزاق من يتبلا أستير تبلك أزيب تبلك محرد تبلك قدسان تبلك كلنا تامينون هايتم محازتا كلنا تنسوع تزرزر الكانت تزرزر خلاص قدسان أبرهت مليئة خلاص أبي لو أبعل سعادة أبي لو المسلمين يعني نبي خيرا أبي تفئن تحدب لك خلاص قرا مسكلدو عند مسكلدو روبيلدو بقى يلن خلاص حتى حمينا عدم يخات نبر يعني فهذا مشكلة والله العظيم مصيبة يعني لا يعينك أزخ أول حنت قبر الكاي يخلني يعني مش قالوا عونك قبرك يخلني مالتي لذلك يقول الله ومن أصدق من الله القيل لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق لأنه أصلا السوم تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا بأ الله سبحانه وتعالى كثير منهم يعني قالوا اتخذ الله ولدا انت يميلهم إذا الله تبلو دلكم سي مس مريم تراخيبوس نيسوس دو ولد يبلو دلو تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا تكاد السماوات بزناتهم زرباقن ويبزل بلو دلوقن تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن وتنشق الأرض وتخير الجبال هدا نمنتاي سماي سنتقص بالله مريتكم اختقدد دليا نمنتاي جبالات هدشتش قبل هذا ليش أن دعوا للرحمن ولده وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولده إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبده فتيم تسألهم سبحانه كلهم بارياني الله كوينا من كأتو الله يكحسبهم قنا بزغنهم تايب له اتخذ الرحمن ولده نزل زربازقن بمنصاقن بمسنبادن سماي متسناطقت مريتون كذلك والجبال كذلك يعني هدش دش مبلا لانه انتاي يفلط عين انتاي بوحدانيه يعني الله الواحد الصمد الذي خلقهن وخلقنا لذلك احبتي في الله زير استزي الولاء والبراء كنعلمو طرح ديخونسي ناي قدنتنا بنفسنا خنمصو يقبع كوم تريغيرنا والا اين عوتنينا يعني سلازي تقداميتي اندحر دا فتيخايوم نتديناتهم فتيخايو يخرجوك من المله يخرجوك خامنتاي كابتنات كازلك مله الاسلام مله ابينا ابراهيم هو سماكم المسلمين كابسلمنا انت يقبرك يعني يوصكا لانه ليش السخا بديناتهم نتناتهم دين تاي سلازي قبر كالهم دلخا رضي خالهم سلازي لخا ماتي والله لا يرضى بذلك يعني ولا يرضى لعباده الكفر قال ايت انتايلنا كاب ميلا ايو صكاني خاب زلخا هايمانوت ايو صكاني اي نقنق ايمان كا يغدلو وارتكبت من كبائر الذنوب عبيت الذنوب اتيخا ايمان كا يغدلو انتايسو اذا احببت شخصا احببته لمعصيته نمنتاي خان رونالدو فتيخايو دفع عربي اخوين دي غافتي خايو
ንምንታይ ፈትዮ ሮናልዶ لقلق من دقدي أيخونن لقلق من دقت تقولن كسكرون يرو مساكين لقلق من دق دق لو منبر غزوم تعبيت أمن فلط مساكين እሱ ተጻውታይ ኩዕሾ ስለ ዝኾነ ኩዕሾ ስለ ደንጸባረቀ ኩዕሾ ስለ ጠዋወይ ኢኻፈቲ ኸይደ ለኻ أحببته أفت ዝገብሮ ዘሎ ኩሉ ነገራት ፈቲኻ ያለኻ ማለት حتى ናብንታይ ምንታይ በጽሒኻ ትመሐባናትካ ናብንታይ በጽሒ ያኒ حتى يعويتካዮ ኣብ ጨጉርኻ ኣብ ማልያኻ በከዳድናኻ ኣብ ኩሉ ምጽኻዮ ማለት እዚ ኸኣ እንታይ ارتكبت من كبائر الذنوب كذلك الإيمان كخا يقدلو دحدا مسلسل صراحة كوينهم كذلك دحدا درفت كوينهم كذلك إذا كلهم كفار كوينهم أحببتهم نمنتاي بتزقبرو زلو بدرفهم بمسلسلهم بتي ندحر كوينو موت محباناتهم لعل بتحين دحدا تاي بهالجميركا إذا خلاي إيمان كا يقدلو ارتكبت من كبائر الذنوب سالساي محبة جبلية تفترة وزخونة محبة له مثلا حجة أنا يخيد أدي دخونه حمام أقاتي من أنا خيدم دكتور حكيمني دكتور مرة أدحين نتصبق سبب كوين اللي مالتي كفاري كفوت وقنت محباناتي نورمال أفاتاتوا زي جائز ويون سبيتي كريستيان الله كفتوا نورمال محبة طبيعي زغا جائز مثلا زغا أب رسولنا عليه الصلاة والسلام زي رأي مالتي رسولنا عليه الصلاة والسلام في آخر حياتنا حببوه كموت كله أبا طالب انتهي جرومات يا عم لو مالتي يا عم قل لا إله إلا الله أنت حببوي لا إله إلا الله مبل احتج بك يوم القيامة أمام الله أبكى من رب خيدسي يا ربي إلوائي يا ربي إلسك كاتا على الكاس بجا خاندو لا إله إلا الله بل إلو مالتي السجن رسولنا عليه الصلاة والسلام اسمع قديفو نتما أبو زنبورو كم بعل أبا لهب دبهال رقوم دخونة نوعهم سم نزفة خايو لا تهدي من أحببت علماء بزياء بخلت تفسيروا ما مالتي لا تهدي من أحببت تبل علماء بخلت عينة وجه فسيروا ما تقدمت انتايلهم من أحببت أي من أحببته أنت السخاز فتخا يا محمد كتهديو أي تخلني خا توم قال أنت أيلهم فسيروا ما من أحببت أي من أحببت هدايته السخاسي نخهدي الكاز فتخايو يعني نخهدي مرة دلي خلقه فتي خلقه أبا طالب كهدي فتي خلقه السخا بدي بالفسيرمو والصواب والله أعلم يعني الأول تقدمت والراجح والله أعلم يعني لا تهدي من أحببت يعني الصيفة توصل